Assalamu alaikum everyone, this is Mubin here with another new lesson. Inshallah, in today's lesson we're going to be covering Surah Ad-Dahr, second part 2. So if you guys remember correctly, we started off from here. In the last lesson we ended up to here. So in today's lesson we're going to start from here up to here inshallah, and the last lesson we're going to finish the end of the surah. So as you guys are aware, we are covering inshallah as much of the Quran as possible. We have started from the back of the Quran. So far we've reached up to Surah Ad-Dahr on the 29th chapter. If you guys are new, please go down below on my channel and press subscribe. What that means is whenever I release a new video, you guys will get an update and follow me through there. Also, don't forget to check out the Nurani Qaida lessons. That's for beginners, for children and adults as well. Just check out the playlist on my channel, Mubin Isa, and you can see the playlist there, Nurani Qaida. Okay, the main purpose of the videos is to improve Quran and Tajweed recitation, inshallah, and it can help people improve and learn Quran as well. Okay, so what we're going to do is we're going to start from here. We're going to cover each ayah roughly 3 times until we reach the end of the lesson, and then we're going to read it from the beginning without repeating it, inshallah. Okay, so follow me through here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك متكئين فيها على الأرائك متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Okay, we're going to cover this full ayah. Okay. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا قوارير من فضة قدروها تقديرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Okay, so we've reached the end of the lesson. What we're going to do is repeat one more time from here to here without repeating any of the ayahs, okay? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Okay, so that's it for today's lesson. Today was part 2 of Surah Ad-Dahr. Inshallah, in the next lesson we're going to cover the rest of the surah. Assalamu alaikum. Take care. Bye.